اهلا بكم. يوم 16 مارس اللي فات وفي مدينة بولونيا الإيطالية عقد 3 من الباحثين الكبار المعروفين المشهورين مؤتمر صحفي عالمي اعلنوا فيه اكتشاف مذهل. بيقولوا بقى ان هم اكتشفوا 8 اسطوانات عملاقة تحت الهرم الاوسط، هرم خفرع. 8 هياكل اسطوانية رأسية تمتد ل 2100 قدم، يعني ببساطة كده تقدر تحط فيها 5 اهرامات فوق بعض. مش بس كده، دول كمان بيقولوا انهم اكتشفوا غرفتين عملاقتين بيمتدوا ل 4000 قدم، يعني ببساطة تقدر تحط فيهم الهرم الأكبر 10 مرات. لا احنا لسه ما قلناش كل حاجة اكتشفوها. دول كمان بيقولوا ان هم اكتشفوا مدينة كاملة تحت الأهرامات بتمتد لعمق 4000 قدم. ايوه قبل ما انا اقولها انت قلتها، يعني تقدر تحط فيها الهرم الأكبر او الأهرامات 10 مرات. المؤتمر الصحفي اللي حضروا عشرات من الصحفيين او هكذا يقال يعني، واللي تم الكشف فيه عن الانجاز العظيم ده، قالوا ان هم استخدموا تقنية اسمها تقنية الرادار سار، وهي تقنية بيتم استخدامها في الاعمال الفضائية وبيتم تركيبها كمان على الطائرات لاستكشاف اعماق الارض والانهار الجوفية القديمة وغيرها من الاستكشافات التانية. سيادتك بقى كل اللي انا قلته دلوقتي اللي هم قالوه غير صحيح. ايوه زي ما انت سمعت كده، كل اللي اتقال في المؤتمر الصحفي ده غير صحيح، وحتى هويات الثلاثة الباحثين دول اللي انتشرت على السوشيال ميديا برضو غير صحيحة. وخليني اقول لك مين هم بقى الباحثين الثلاثة اللي بنتكلم عنهم دول. اول واحد منهم اسمه كورادو مالانجا، وده متخصص في الكيمياء العضوية. ايوه زي ما انت سمعت كده، في الكيمياء العضوية. لكن دي مش اهم حاجة نقدر نقولها على كورادو ده، انما اهم حاجة انه هو من المهتمين والمهووسين بفكرة الاطباق الفضائية والكائنات الفضائية، بل ان ليه كتابات وكتب في هذه الموضوعات. رقم 2 الباحث فيليبو بيوندي، وده متخصص في الرادار سار اللي بيقولوا ان هم استخدموه للوصول الى الكشف العظيم ده. رقم 3 ارماندو مي، وهو متخصص او خريج علوم سياسية، لكن اهم اللي نقدر نقوله عنه ان هو من بين اللي بيؤمنوا بفكرة الحضارة المفقودة. فاكرين الفكرة ديت؟ وبعيدا بقى عن هويات الثلاثة دول، لكن الكذبة فين؟ نقدر نمسكها فين؟ الحقيقة ببساطة شديدة تقدر تكتشف ان كل الكلام اللي اتقال ده كذب بحاجتين تحديدا. اول حاجة هي الرادار سار، لان كتير ناس ما تعرفش ان الرادار سار ده اقصى عمق بيصل اليه 40 متر تحت الارض، واحنا سيادتك هنا بنتكلم على 4000 قدم، وبنتكلم على 10 مرات حط الاهرامات تحت الهرم الاكبر، يعني بنتكلم على غرف ومدينة عملاقة تحت الاهرامات. فكرة بقى انه تم استكشافها او اكتشافها بالرادار سار ما تدخلش عقل طفل. الحاجة التانية، انت متخيل لو عندك اكتشاف زي ده هتروح تعمل مؤتمر صحفي في ايطاليا في بولونيا وهتعلن عنه من غير ما تجيب المتخصصين وتقول لهم شفتوا بقى كل اللي انا قلت عليه صحيح، ده في مدينة كاملة تحت الاهرامات، ده في اسطوانات عملاقة تحت الاهرامات، ده انتوا خدعتوا البشرية. سيادتك اقل حاجة كان المفروض يعملوها او كانوا يعملوها لو كان كلامهم صحيح ولو كانوا متأكدين من الاكتشاف اللي اكتشفوه، انهم يعملوا مؤتمر صحفي عند الاهرامات وبحضور علماء المصريات وعلماء الاثار وعلماء التاريخ. ده اقل شيء المفروض يعملوه او كانوا يعملوه لو كان كلامهم صحيح. انت متخيل معايا الكشف المذهل ده لو كان صحيح كانوا هيروحوا يعملوا مؤتمر صحفي فيه عشرات الافراد بالشكل ده ويعلنوه بالطريقه ديت؟ طب الحكايه بدات ازاي؟ خليني احكي لك الموضوع بدا ازاي. الموضوع بدا بواحد عنده خيال واسع، والحقيقه انا بحب الخيال الواسع. خيال واسع خلى شخص محترم ينتج الصوره ديت بالذكاء الاصطناعي. ايوه البدايه كانت من هنا، من الصوره ديت. كتب على الصوره تخيلوا معايا لو أن الأهرامات رؤوس مسلات، واللي يوم ما طلعت قلت وكتبت تغريدات وعلى الفيسبوك، بل وعملت حلقة كاملة عن الموضوع ده. من باب السخرية قلت إن بعد فترة هيطلع حد ويقول إن الصورة ديت اللي بذكاء اصطناعي افتراض وفرضية وممكن تكون نظرية، وبعدها هيطلع اللي يقول إنها حقيقة ومسلمة. سيادتك أنا ما بقرأش الغيب، أنا استنبطت الكلام ده، وده اللي أنا قلته في الحلقة اللي ما زالت موجودة لحد النهاردة في قناتنا. يا ريت اللي ما سمعهاش يسمعها.
وخدوا بالكم ان المرحله بتاعه الصوره ديت المفروض ان هي مش هتقف لحد هنا، المفروض انها كانت هتكمل لما بعد كده. هنلاقي بعض الناس خدوها الفكره كلها وبداوا يعملوا عنها فيديوهات ويحاولوا يقسموا الفيديو لمجموعه من النقاط ويسموا النقاط ديت لادله على صحه النظريه الجديده. ويبدو كده ان الصوره فعلا انتقلت من مكان للتاني ومن هوس لهوس تاني علشان تتحول من مجرد خيال بالذكاء الاصطناعي ليه ما تكونش فرضيه او نظريه. فكره ليه لا برضه فاكرينها اللي اتكلمنا عنها، وليه لا. وبعد كده تم تحويلها زي ما انتم شايفين لاكتشاف مذهل وعظيم، اللي هو الاكتشاف اللي بيقولوا انهم وجدوا مدينه عملاقه تحت الاهرامات. وبرضه اتكلموا على فكره الاسطوانات علشان الصوره اللي اتكلمنا عنها لان شكلها حلو. فتحولت الصوره المعموله بالذكاء الاصطناعي من مجرد خيال في عقليه شخص، خيال واسع، لعلم ومسلمه بيتم عقد مؤتمرات والاعلان عنها في ايطاليا وفي اماكن اخرى. وترجع لنا تاني بقى بعد ما كانت طالعه من عندنا على انها مجرد خيال، ترجع لنا تاني على انها حقيقه ومسلمه. بدات بتخيلوا معايا وانتهت بكونها حقيقه ومسلمه ومؤتمر صحفي واكتشاف مذهل. طب ليه لا؟ ايوه نفس الفكره برضو بتاع ليه لا. ما احنا كل ما نتكلم يقول لك طب وليه لا؟ ايه المشكله لما يكون الكلام ده صحيح؟ وليه لا؟ ايه المشكله ان دي تكون فرضيه يا اخي ونظريه؟ برضو نفس الفكره بتاع الحضاره المفقوده اياها. خلوني افهمها لكم ببساطه بهدوء شديد جدا. يعني ايه فرضيه؟ يعني ايه نظريه؟ الفرضيه ببساطه شديده هي جزء من حقيقه. ايوه يعني احنا عندنا حقيقه علميه لكن فيها بعض الاشياء المبهمه، وقتها بقى نقول فرضيات ونظريات حول الاشياء المبهمه اللي هي جزء من الحقيقه ديت او جزء من حقيقه معلومه ومسلمه علميه. انما بقى اللي هم بيعملوه ان هم بيحولوا الفرضيه لحقيقه. الفرضيه هي جزء من حقيقه وليست كل الحقيقه. خلوني ابسطها لكم اكتر واكتر. لو شفت الصوره ديت كده، الصوره فيها طريق اسفلت وفي قدامه طريق اسفلت من الناحيه الثانيه وفي النص في رمال وجبل. طريق اسفلت يمين، طريق اسفلت يسار، وفي النص مفيش حاجه. في اللحظه ديت بقى نقدر نقول ان في فرضيه بتقول ان تحت الرمال او تحت الجبل ده من الممكن ان يكون هناك امتداد للطريق الاسفلتي. في الوقت ده الفرضيه هتكون منطقيه ومقبوله وعلميه. انما سيادتك بقى اللي هم بيعملوه انهم بيجوا في صحراء جرداء لا زرع فيها ولا ماء وقدامهم وفي الصوره كده جبال في كل مكان، ويقول لك ان تحت الجبال وتحت الرمال ديت ليه لا ما يكونش فيه طريق اسفلتي، وهي نظريه. تخيل لما حد يقول لك كده. اهو ده بالظبط الفرق بين الفرضيات والنظريات بشكل علمي وبين اللي هم بيعملوه. اما بقى الحقيقه فمختلفه تماما عن كده، والحقيقه بترجع لسنه 2022. اتعملت ابحاث في الاهرامات برضه، واللي قدروا عن طريق الرادارات استكشاف الاهرامات ومعرفه مجموعه من التجويفات داخل الهرم الاكبر على سبيل المثال، فيما يعرف باسم التجويف العظيم. بل ان تحت هضبه الاهرامات في مجموعه من الغرف تحت الارض. سيادتك تحت الارض بس باعماق مناسبه ومش تحت الهرم، وهي عباره عن ابار ميه دلوقتي، وكانت في فتره من الفترات مقابر وكان فيها مومياوات. ده موجود تحت الاهرامات في هضبه الهرم، يعني مش تحت الهرم الاكبر زي ما هم بيقولوا لك، ومش الاف الاميال ولا غرف عملاقه ولا مدينه تحت الارض. في فرق بين الحقيقه والخيال، في فرق بين العلم والهبد. اوعى تخليهم يجروك لميدان لا اساس للعلم فيه، انما ميدان من اختراعهم هم واسس لهم هم. ودايما يسالك انت عن الادله، لا تتناقش معهم حتى يجيبوك عن الادله. الادله مش انك انت اللي ما معكش الادله. وما تخافش انك تواجه بالباكج. ما هو باكج كده دايما بيتقال، يقول لك انت فين الادله؟ يقول لك الروايه الرسميه والروايه، ما هي الثانيه تبقى شعبيه بقى. يقول لك بس في غموض في الحضاره المصريه القديمه، جاوب لي بقى على الغموض ده. يقول لك اصل مش معقول يكون الاهرامات مبنيه لانها مقابر. محدش قال على فكره انها مقابر، بس دي مجرد نظريات، حتى المتخصصين بيقولوا امكانيه ذلك. يقول لك اصل اكيد في حضارات قديمه. محدش قال برضه ان مفيش حضارات قديمه، لا سيادتك في حضارات قديمه، بل ان المتخصصين هم اللي بيقولوا ان في حضارات قديمه. طب ازاي اتبنت الاهرامات؟ طب ازاي السرابيوم؟ ازاي دخلوا الحاجات الضخمه ديت جوه؟ طب ازاي بالادوات البدائيه ديت قدروا يبنوا الحضاره العملاقه ديت؟ باكج سيادتك دايما بيحطوه ليك وقدامك. اوعى تخاف انك تقول لهم برضو كلامكم غلط وبرضو انتوا جهله وما عندكمش اي اساس علمي. دايما اسالهم وقول لهم اين الادله؟ مؤتمر صحفي انا هعقده وهعمله دلوقتي وهعلن فيه عن اكتشاف مذهل. الاكتشاف بيقول ان المصريين القدماء
قدماء حفروا في الأرض وصلوا للناحية التانية من الكرة الأرضية. اثبت إن الكلام ده غير صحيح. تحت الهرم في نفق كبير جدا وعملاق، هذا النفق يصل للناحية الأخرى من كوكب الأرض. اثبت إن الكلام ده غير صحيح. تحت الأرض في غرف عملاقة من الممكن أن تصل لأعماق ضخمة جدا تقدر تحط فيها 5 أهرامات. اثبت إن الكلام ده غير صحيح. تحت الأهرامات في غرف مليانة برديات بتحمل علم البشرية اللي لو اكتشفناه هنقدر نعيش في الكواكب الأخرى ونتنفس. اثبت إن الكلام ده غير صحيح. تحت الأهرامات هنجد ملوك ما زالوا عايشين، وشعوب وناس لسه موجودين. اثبت إن الكلام ده غير صحيح. وعليك أنت اللي تثبت إن الكلام ده غير صحيح. والسؤال اللي بيطرح نفسه هنا، طب ليه في ناس ما زالت بتتكلم بالجهالات ديت؟ الحضارة المفقودة أو اكتشاف مذهل تحت الأهرامات هيغير التاريخ كله. ودايما يجيب لك سيرة تسلا، شوف لازم يربط لك تسلا لازم يحطها. ودايما يجيب لك سيرة الآيات القرآنية، فما بال القرون الأولى. هو باكج على بعضه بيقولوا كده. الموضوع ببساطة في حاجة اسمها سلاح تغيير القناعات. هي اسمها كده، سلاح تغيير القناعات. تاني المؤامرة تاني. سيادتك المؤامرة، هو انت ما بتؤمنش ان في مؤامرة؟ يعني بعد كل اللي بيحصل ده لسه ما امنتش ان في ناس بتقعد في الغرف المغلقة وبتخطط ازاي تغزوك فكريا وتدمرك اجتماعيا؟ انت لسه برضه ما بتؤمنش؟ لا معلش بقى، اركن انت على جنب شوية اللي ما بيؤمنش بكده. سلاح تغيير القناعات من اقوى الاسلحة. هو بيعود الشباب انهم دايما يغيروا القناعات بتاعتهم من ثوابت يغيروها لحاجات تانية، وبسرعة وبلين وبخفة. فيعتاد الشباب على فكرة تغيير القناعات تحت مبدأ وليه لا. فكرة تغيير القناعات من أعنف الأسلحة اللي بيستخدمها الأعداء علشان يغزوك أنت فكريا، ويغزو الفكر الشبابي في مجتمعاتنا العربية والإسلامية، يغزوهم ويحولوهم لمجرد قناعات يقدروا يتحكموا فيها. وأي حد يتحكم في قناعات شباب مجتمع ما يقدر ببساطة يتحكم في المجتمع كله. يخلوك ويعودوك انك تغير القناعات بتاعتك بخفة وبسهولة في اشياء فرعية وبسيطة. شوية يخلوك تغير قناعاتك في تاريخ ملوش علاقة بيك دلوقتي، اللي هو التاريخ الاسلامي او التاريخ المعاصر لو انت مش من انصار التاريخ الاسلامي. يكلموك في الحضارات القديمة ويقول لك يا اخي ايه المشكلة، دي حضارات قديمة مش مرتبطة بينا. فيخلوك تتعود انك تغير قناعاتك في الحضارات القديمة. شوية تغير قناعاتك في الثوابت العلمية، بل وتكفر بالعلم. ويكلموك عن حاجة اسمها الرواية الرسمية، ويكلموك عن حاجة اسمها المتخصصين، ويكلموك عن حاجة اسمها العلوم اللي جاية من الغرب. فيخلوك تكفر بالعلم. شوية يعودوك على الكفر بالعلم وتغيير قناعاتك في الثوابت العلمية. شوية يخلوك كمان تكفر بالدين وتغير قناعاتك في الفرعيات الدينية، ومن بعدها في الثوابت الدينية. واللي يوصل للمرحلة ديت ما تكلمنيش عن قضية ولا عن قضايا. سلاح تغيير القناعات والسيطرة على القناعات من أخطر الأسلحة اللي بتواجه أمتنا العربية والإسلامية. فيه اللي بيدعمهم بقنواته بسوشيال ميديا، يدعمهم لأنه بينولوا من الحب جانب وبيكسب بشكل مباشر. أيوة بشكل مباشر. قنوات مفتوحة وجرائد ومواقع إلكترونية مفتوحة بتدعم الأفكار ديت علشان تعود شبابنا على كده، تغيير القناعات. لكن في ناس تانية بتدعمهم بجهالة، اللي هم بقى بنسميهم عبيد اللايكات والمشاهدات. بيدعموهم لأن هم عارفين إن في خوارزميات هتدعمهم، فهيجيبوا اللايكات والمشاهدات، وهم ما يعرفوش انهم بيجرموا بحق الوعي عند شبابنا وفي امتنا وفي مجتمعاتنا. ما يعرفوش انهم بيرتكبوا جريمة بحق وبصدق. لا تكفروا بالثوابت، بالعلم، بالدين، بتاريخكم، بقضاياكم، واشغلوا انفسكم بما يحدث، ولا تتركوهم يشغلوكم او يشغلوا لكم اوقاتكم. لا تسلموا لهم عقولكم او اهتماماتكم، واثبتوا ولا تكفروا. لا تكفروا بالعلم ولا بالدين ولا بالقضية. يا ريت تعلقوا لنا على حلقة النهاردة، احنا بنتقبل كل التعليقات ما دام مكتوبة بشكل ايجابي. اعملوا لنا لايك، اشتركوا في القناة اللي لسه ما اشتركش، فعلوا زر التنبيهات علشان يوصل لكم كل جديد، ونشوفكم في الحلقة الجاية. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.